روحي وانت طالق، أو ربما روحي وانت مليارديرة، هي بعض قصص ثروات مليارديرات جدد في عام 2021. لكن هذا لا يعني أن ليس هناك حكايات مليارديرات عصاميين وعصاميات اغتنموا فرصا لا تصدق في عام كان ديدنه للكثيرين الحروب والنزاعات، الفقر واللجوء والتهجير القسري والمجاعات، وفوقها وباء كورونا الذي شل الاقتصادات وفجر أرقاما غير مسبوقة للبطالة. إلا أن كل هذه الكوارث لم تمنع 400 شخصا جديدا بينهم 60 امرأة من صناعة ثروات طائلة في عام 2021، ما أدخلهم قائمة مليارديرات العالم لأول مرة بعد أن لم يكن لهم ذكر بينهم في عام 2020. فوصلت مجموع ثرواتهم إلى أكثر من تريليون دولار، معظمهم جاءوا من الصين والولايات المتحدة الأمريكية، مستفيدين من نمو قطاعات محددة مثل التصنيع الجديد والعملات الرقمية والموضة والأزياء، إضافة إلى موجة من الاكتتابات العامة الأولية وصفقات الاندماج وأنشطة رأس المال الاستثماري والأسهم الخاصة، ما جعل مصدر المليارات الجديدة تتركز في 3 قطاعات هي التصنيع والتكنولوجيا والتمويل والاستثمار. ورغم أن 60 امرأة بتن بين مليارديرات العالم، إلا أن بعضهن لم يكسبن المليارات بسبب عصامياتهن، بل لأنهن ببساطة تطلقن من المليارديرات فأنهين عامهم كمليارديرات أيضا، ليرتفع عدد أعضاء نادي مليارديرات العالم إلى 2600 ملياردير بثروات تقارب 14 تريليون دولار. فمن هم المليارديرات الجدد؟ ومن أين أتوا؟ وكيف جمعوا ملياراتهم؟ روحي وانت مليارديرة. على قمة أثرى المليارديرات الجدد لعام 2021 بحسب تقرير مجلة فوربس، تتربع هذه المرأة مريم أدلسون. ولمن لا يعرفها فهي أرملة قطب الكازينو الراحل شيلدون أدلسون، إذ ورثت مريم عن زوجها حصته في لاس فيغاس ساندز، وهي حصة باتت ببساطة تشكل معظم ثروة الأرملة المفجوعة بزوجها، وتقدر بنحو 27.1 مليار دولار. مريم هي اليوم واحدة من 60 امرأة على الأقل أصبحن مليارديرات في عام 2021. ومع اختلاف بسيط بالتفاصيل، باتت ميليندا فرنش غيتس أيضا مليارديرة، لكن هذه المرة بعد أن أنهت طلاقها من بيل غيتس في أغسطس عام 2021، فبات لديها الآن صافي ثروة تقدر بنحو 6.1 مليار دولار. حتى كيم كارداشيان ويست انضمت أيضا إلى نادي المليارديرات بعد أن تقدمت بطلب الطلاق من الموسيقي الملياردير وقطب الأحذية كاني ويست في فبراير، لتضحي ثورة كيم كارداشيان تقدر بنحو 1.2 مليار دولار، وتتكون إلى حد كبير من حصتها في شركة مستحضرات التجميل KKW Beauty وشركة سكيمز. الأمانة تقتضي التذكير أن ليس كل النساء 60 حصلن على ثرواتهن من وراء الترمل والطلاق، إذ بين المليارديرات الجدد أيضا عصاميات، مثل النجمة التي تحولت إلى قطب الموضة في مجال الأزياء. وهنا نتحدث عن ريانا التي بلغت ثروتها الصافية 1.7 مليار دولار، حيث باتت المليارديرة الأولى في وطنها باربادوس، ما جعلها بطلة وطنية بفضل امتلاكها نصف الحصة الكاملة من ماركة مستحضرات التجميل فينتي بيوتي. أما أغنى مليارديرة عصامية تظهر في عام 2021 فهي فالغوني نايار من الهند، ومن خلال تتبع حياة نايار فهي بدأت كمصرفية استثمارية بسيطة قبل أن تؤسس شركة التجزئة الهندية للأزياء ومستحضرات التجميل نايكا،
واليوم تتمتع بثروة قيمتها الصافية تقدر بنحو 6.8 مليار دولار بعد طرح الشركة الأم للشركة نايكا للاكتتاب العام في بورصة مومباي بالهند. ميلاني بيركنز أيضا باتت مليارديرة في عام 2021، فهي الشريكة المؤسسة الأسترالية لشركة برمجيات التصميم كانفا، وتقدر ثروتها بنحو 6.5 مليار دولار بفضل حصتها المقدرة بنسبة 18% في الشركة. كما اصطحبت معها لنادي المليارات زوجها كليف أوبرخت بثروة تبلغ 6 مليارات ونصف المليار دولار، إضافة إلى مؤسس ثالث لشركة كانفا وهو كاميرون آدمز بثروة 3.2 مليار دولار. ويبدو أن أوبرخت وآدمز ما زالا من القلائل الذين تعهدوا بالتبرع على الأقل بنصف ثروتيهما للأعمال الخيرية. تصنيع وتكنولوجيا وعملات مشفرة. بحسب إحصاءات مجلة فوربس، فإن أكثر من نصف المليارديرات الجدد في عام 2021 حققوا ثرواتهم من خلال 3 قطاعات رئيسية، هي التصنيع الجديد والتكنولوجيا والتمويل والاستثمار. إذ تسبب مجال التصنيع بأكبر مجموعة من مليارديرات العام على رأسهم الثري الصيني دينغ ومينغ رئيس شركة CNGR Advanced Material الناشطة بمجال تصنيع مكونات بطاريات الليثيوم، حيث بات دينغ ومينغ أغنى ملياردير تصنيع جديد في عام 2021 بعد أن ارتفعت ثروته لتبلغ نحو 9.4 مليار دولار. وفي القائمة يبرز أيضا سكوت واترسون المؤسس المشارك لشركة لوغان، وهو صانع معدات الصالة الرياضية ومقرها ولاية يوتا، ويتركز إنتاجه حول أجهزة الجري والدراجات الثابتة وأجهزة اللياقة البدنية الأخرى. العملات المشفرة لعبت دورا كبيرا أيضا بظهور فئة جديدة من المليارديرات، خاصة عندما تسببت شركة جيم ستوب لتجارة التجزئة لألعاب الفيديو بدخول رايان كوهن إلى قائمة المليارديرات الجدد بعد أن كان قبلا مستثمرا ورئيسا تنفيذيا لشركة التجارة الإلكترونية العملاقة للحيوانات الأليفة شيوي. الارتفاع المتزايد للعملات المشفرة طوال عام 2021 دفع بثروات جديدة لأشخاص مثل سام بانكمان فرايد مؤسس بورصة العملات المشفرة FTX الذي انضم إلى قائمة فوربس ل400 أغنى الأمريكيين هذا العام، ليصبح أغنى وافد جديد عصامي في تاريخ القائمة، وتقدر ثروته بنحو 26.5 مليار دولار. كاميرون وتايلر وينكليفوس الأخوان العاملان في مجال العملات المشفرة باتا يمتلك كل منهما أيضا ثروة تقدر بنحو 5 مليارات دولار، مستفيدان من حصصهما في بورصة العملات المشفرة جيميني. ويبرز أيضا فيتاليك بوتيرين المؤسس الكندي الروسي لمنصة البلوكشين وعملتها الرقمية إيثر، بعد أن باتت هذه العملة ثاني أكبر عملة مشفرة من حيث القيمة السوقية، وتقدر ثروة فيتاليك بوتيرين بنحو 1.3 مليار دولار. مؤسسو شركات التكنولوجيا المالية أصبحوا أيضا من المليارديرات نتيجة للاكتتابات العامة الأولية وجولات التمويل الجديدة في عام 2021. ويبرز من هذه الأسماء ديفيد فيلز من كولومبيا وكريستينا جونكويرا من البرازيل، وهما المؤسسان المشاركان للبنك الرقمي إنديو بانك، إذ تقدر ثروة فيلز الآن بنحو 9.7 مليار دولار وثروة جونكويرا ب1.2 مليار دولار. كما برز غيوم بوساز المؤسس السويسري لشركة تشيك اوت دوت كوم لمعالجة المدفوعات في قائمة المليارديرات الجدد بعد جولة تمويل الشركة البالغة 450 مليون دولار، وتقدر قيمة شركته بنحو 15 مليار دولار.
وبالاستفادة من خدمات الشراء الآن والدفع لاحقا. ظهر في القائمة فيكتور جاكوبسون وسيباستيان سيمياتكوفسكي مؤسس الشركة السويدية كلارنا، فأصبح الاثنان اليوم من المليارديرات بثروة 2.7 مليار دولار لجاكوبسون و2.2 مليار دولار لسيامتاسوفسكي. ومن المليارديرات الجدد القادمين جراء اندماج شركات الاستحواذ والاكتتابات العامة يبرز مات وجوستن إيشيبيا من شركة يونايتد هولسيل مورجج ومقرها ميشيغان، وهي ثاني أكبر شركة إقراض عقاري في البلاد، إذ تم طرحها للاكتتاب العام عبر اندماج مع شركة استحواذ في يناير، وتقدر قيمة أسهم مات بنحو 7.3 مليار دولار، بينما قيمة جوستن بنحو 2.2 مليار دولار. أما سيتس سيد سيبرانديج المؤسس الهولندي لمنصة تطوير البرمجيات جيت لاب طرح الشركة للاكتتاب العام في بورصة ناسداك في أكتوبر، ما جعله مليارديرا ولديه الآن صافي ثروة تقدر بملياري دولار. الشركة الخاصة قدمت بدورها عددا من المليارديرات أبرزهم أليكس سيفتشينكو وماكس ليتفن مؤسسا أداة التدقيق النحوي جرامارلي، وتقدر ثروتهما بنحو 4 مليارات دولار. ويظهر أيضا بيتر جاكسون مخرج سلسلة لورد اوف ذا رينجز بعد أن باع معظم متجر المؤثرات المرئية الخاص به في نيوزيلندا مقابل 1.6 مليار دولار في نوفمبر، ما حوله لملياردير بثروة 1.5 مليار دولار. من الصين وأمريكا. تصدرت الصين مصدري المليارديرات الجدد بعام 2021، حيث أضافت حوالي 160 مليارديرا جديدا لنادي المليارديرات، وتلتها الولايات المتحدة بتقديمها نحو 100 ملياردير. الهند وألمانيا قدمت كل منهما أكثر من 20 ملياردير، بينما صدرت السويد للقائمة 12 مليارديرا. كما حصلت 4 دول على أول مليارديرات بتاريخها، فإلى جانب باربادوس التي قدمت الملياردير ريانا، برزت بلغاريا حيث تمكن الأخوان كيريل وجورجي دوموشيف من بناء إمبراطورية بقيمة 4.2 مليار دولار في مجالات صحة الحيوان والشحن والعقارات وكرة القدم. كما قدمت إستونيا المليارديران كريستو كارمان وديفيد هنريكوس مؤسسا خدمة تحويل الأموال وايز. وفي أوروغواي ظهر لأول مرة مليارديران، وهما مؤسسا دي لوكال أندريس بروزوفسكي وسيرجيو فوغل، وتبلغ ثروتهما حوالي 2 مليار دولار. وأنت، كم كانت ثروتك بداية عام 2021؟ وكم باتت في آخرها؟